اهلا بيكم. النهارده معاد اول حلقه على قناه 3D برينتنج بالعربي. اتمنى تشتركوا معايا في القناه وتعملوا لايك لو عجبكم الفيديو. هنعمل النهارده سيكريت هارت بوكس، هو صندوق هدايا صغير بنحط فيه خواتم او سلاسل الهدايا الفالنتين والحاجات ديت. هنعمله على المكنه النهارده CR10. هنشوف بيتعمل ازاي وان شاء الله يعجبكم. اهو ده الهارت اللي هنعمله. انا كاتب عليه الاسامي العريس والعروسه يعني. ده برنامج كيورا، لو عايزين بعد كده اعلمكم تشتغلوا عليه ازاي هعلمكم عليه. هو الهارد ده بيلف كده بحركه ميكانيكيه كده جميله جدا، هنشوفه بعد ما نخلص الفيديو. هنبدا نعمل سلايسنج علشان نحطه على البرينتر. هو كده عمل سلايسنج، هنحطه على المكنه ونشوف هيعمل ايه. It's me the bum bum. It's me the bum bum.